I stay up too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. صحيح وانه البرود الجنسي اليوم هو سبب من اسباب الطلاق؟ والله شو نقول لك، هذا نعاني منها 99% في تونس، اما ما يحب حتى حد يحكي خاطر الموضوع حساس ويخاف من مرته. الناس الكل يخافوا من نسانا، فهمتني؟ وموضوع حساس برشا. الناس كل هذا اول واحدة تبارك الله عليك تحكي قد تجي وتسالنا فيه، تحكونا على حاجات اخرى. الموضوع اللي به الفائده، اللي كنروحوا لديارنا مروحين لنسانا، حتى واحد ما يسالك بجاه ربي يقول لك، فهمتني، روحي كان على كروشه. ما هو ننساه هذا باش، فهمتني؟ ولا مش انا عملته فياجرا للرجال وما عملتوش للنساء. بصراحة كان نلقى فياجرا للمراة نشريها، نعمل كريدي وناخذها لاختي، فهمت؟ المهم خلينا نحرك لها مشاعرها. شنو روبوت انا؟ ولا على فهم جديد كيفاش تبوز وكيفاش تعمل. انه انت ما عانيت يعني منها، كانت مرتك كان عندها برود جنسي؟ مش كان، ما زال عندها برود. كان عندك حرابش هاتي ولا نحكي معك بالرسم. كيفاش تصرفت يعني كي لقيت مرتك باردة جنسيا، كيفاش تصرفت معها؟ تصرفت بتصرف اوروبي، عندي expérience نتاعي، نعمل لها حاجات تسخن. يا ودي شو المسألة فيه؟ تيو بدا يعاني من نفسه، لا مش راجل لحيته كي الباباس ذاك سعيد تحسبيه. كان شي عنده هو عاد هما يلزمهم يكلمونا في القران، فمشي حل للمراة باش تسخن في الليل. شوفونا اخويا بالقران، بالاسلام، باي يدينا الدين ما غادي. انا كي نروح نروح للمراة، فهمتني؟ باش نمارس واجباتي للرجولية. انسان نقول بجاه ربي برحمة بوكم، كان احنا 10 ملايين ملايين 10 ملايين توانسة، وانتم راكم 5 ملايين ولا 6 ملايين، حسوا بينا، رانا نعانوا من البرود الجنسي نتاعكم. قلوبنا بردت، نخدموا كان عليكم. اخرج الصباح يروح نصف الليل، كان بناي، كان خدام، كان بياض، كان مدير، يروح للدار ليش مروح؟ مش ياكل ناجع عاد يمشي للمرشي، يروح للمراة. المرأة يلزمها في الدار تحط شوية مكياج، تحط شوية برفانات، ريحتها ثوم، قرنت معدنوس. مدارس يقريوهم الجنس، الجنس كيفاش المرأة تتعامل مع رجلها في الجنس. يعملوا لهم بوبيات، يعملوا لهم أخشاب، يعملوا لهم حاجات، يعملوا لهم رجال. يا أخوي مش مشكلة عندي ليه. المهم المرأة ناخذها متعلمة، نقعد نعلم فيها أني حصان، ما عنديش وقت زاد. أنا بصراحة الحاجة الوحيدة ممكن باش ما نكذبش على مرتي، علاش فيها عندها حاجة 50% موجودة، إن أول مرة كي تجيب حذايا تجيب من الكوجينة، تجي تدوش وتبرفن وتحط برفان حلوة، تحط مكياج حلو، تحط كذا، au moins حتى هي باردة، ها هاك البرود هذاك ما نحسش بيه، أنا قاعد نخدم على روحي، فهمتني؟ انا مرأة عاد ريحتها فلفل وطماطم ومقارونه، وتزيد بتجيب جنبه في السرير تقول له يا خويا شو نقول لك حاجة، قبل مش يقصد ربي وكذا، تقول دبوز الغاز فرغت، طيح لها منها 40% من ال concentration، هو يعاود يركز وتقول له فاتورة الماء. هاك الراجل يسالك فلوس جا امس تعيش وفما عايش خويا، ثم معاملة، والرجال لازم ينطقوا في تونس ويكذبوا كل توا، كل واحد عنده صاحبته، هكا لحيت عنده صاحبته. لا مانيش نايم عليه. القرآن كان عندكم طريقة بالنسبة لجماعة النهضة، سيبتونا صححت لكم وكيفاش يقولوا فك الانتخابات، انتخبتهم جبدوا بيا، انا انتخبتهم على اساس باش يبدا يفلم عليا وكله يخطب، هذا الكل ما يهمنيش، كي نروح في الليل نحب مرتاح، في الليل مش ناخذ اربعة. يا شيخ سايب اللعب، سايبهم التواسخ، خلقتنا. تو انت كنت عايش في الانجلترا زعما الكل ربي يهديك، فهمتني؟ انسان moderne وتعجبني وكذا، وكتب نتاعك حلوين، تو بعثتهم لتركيا شعلت النار، فهمت؟ الناس عايشه غادي، جيت لهنا حسرتنا.